للشاعر الرفيق بنت عياشي، وهو صديق حميم للرفيق الشهيد. يقول: مرة صلبوه على سيفه فاحتمى بالأغاني وغاب، ظل في عرشه سابرا يومه فتنة ورؤاه اضطراب. قيل: من لقران الفقيرة إذ تستدين الحرائق فيها وتعلو الذئاب؟ قال: هاكم دمائي وقافيتي ليس لي غير هذا العذاب. إنها سهوة الريح تعبر خارطة الوطن العربي وتنفذ في رئتي تمنحوني جناح السحاب. لست إليك في غربة الانتماء وليست بلاد خراب. هل ستأتي إلى موعد لا يجي؟ أنا هاهنا عند مقهى المحطة منتظر، ومعي سلة من تمور العراق وبعض الشراب. كنت أحسب أني سألقاك ثانية عند باب المعظم، حيث نرتشف الشاي بالهالي كل مساء خميس، أو على شاطئ الأعظمية حيث مشاوي الكباب. ما أعاقك عني؟ كيف تتركني أتحمل وحدي بقلب ضعيف هواك؟ وما في المقام العراقي من شجن واكتئاب. من لتونس إذ يستبد بها الجوع ثانية؟ من لساحاتها لرفيقاتنا حين يغضبن؟ من للسحاب؟ هل ستأتي وتمنحني دوح روح بلا جسد؟ وحدك الآن تعرف من قتل الكلب، تعرف أوصافه طبعه، كيف جاء إلى الحي ملتحفا بالضباب. طلقتان وأغضيت، قالت امرأة يحمل مسموحا، وقال الخفير ثلاث في كفة ونقاب. هم إذن هم بقاماتهم ببشاديشهم عبروا من هنا وسيأتون بعد قليل كي يؤدوا تعاسيهم بالمصاب. لا تجئ، إن بغداد محتلة والطريق إليها يصوره العسكري الدركي وتحرسه من جميع الجهات مفارج من شرطة وكلاب. لا تجئ، فالمعابر مغلقة والحرائق تنقل فحما وتلتهم المكتبات المآذن دور الشباب بالقباب. لا تجئ، إنها كومة من رماد تسافر فينا إلى غير ما مبتغى ونسافر فيها إلى غير ما عودة أو مآب. فكلتنا وما لا يجوز بها جاز، سوق السفاقين ما باع غير الحراب. قتلوا الله في أرضهم ثم جاءوا بغوغائهم ينظرون الهروب فينا على كل باب. فعبري كل أجسادنا أنت يا فرف الريح، لا ليس في الموت شيء يعاب. ها هو اليوم شكري يفاجئنا بالذي كان من أمرنا المستراب. أوقد الوجد في شعبه ثم أورثه حلمه وهو رابطا كالشهاب. سوف تذكر بغداد لكنته التونسية، سوف تذكر بغداد لكنته التونسية وبرمته حين يعلق في باطي فتنته حسن أخلاقه وبراعته في فنون الخطاب. سوف يذكره فقراء بلادي وعشاقها الوثيمة وإن غيبت مآكيدهم حاضر في الغياب. هكذا التمثيل إن عاش عاش عزيزا وإن مات مات مهاب.
لا تجئ، سوف آتي إليك أنا بعد فقدك ما عدت أحتمل العيش بين الذئاب، وأمامك اليوم منخدم في بلادي ومتهم في نفاقي ومرتهن أينما كنت بالكيد والاغتياب. وطني واحد حيثما بركت ناقتي فالرعاع هنا كالرعاع هناك، وثورتنا مثل ثور البعير احتلال، وثورتهم مقلب وانقلاب. قد نجوع ونعرى ونضرب في الموت والاغتراب، قد تصير شجاعتنا تهمة ويصير الغفور انسحاب. أيها القادرون على كل مائدة دمنا موقف ضدكم، اصبح قائد قبل طرح السؤال وعرض الجواب. ربما خلف الحزن رائحة، إنما نعبر الجسر في آخر الدرب، سنبلة وكتاب، وغدا يرفع الشعب تمثاله حين تنهار أصنامه في التراب. وشكرا.